اخواني المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم راهم جابوا لنا هذا l'écran من نوع سامسونج، راه فيه problème باش يشعلو. رايحين نحلوه ونشوفوا قدامكم واش فيه، واش هو ال problème اللي خلاه ما يشعلش. اخواني المشاهدين، هذه هنا في الجزائر، المنطقة خمسان ضواحي. هذا المشكل vers le monde يعاني منه. راني بديت نحل، normalement راني ضبط واش كاين. كيما راكم تشوفوا بدا يخرج منه. شو ال problème تاع l'unité هذا l'écran من نوع سامسونج؟ هو ملاح، لكن للاسف بدا ينتشر. خوتي ال problème تاعه هذا هو قرولو، كيما راكم تشاهدوا هنايا، هو اللي خلى هذا ال problème هذا. سياسة عليك. اخواني المشاهدين، كما شاهدتوا الان مشينا درنا لها Flytox. راكم عارفين باللي قربولو كي يدخل له رايح يخسر ال carte mère. كما راكم تشاهدوا راني درت لها Flytox، نخليه ينشف ومن بعدها نشوف ندير diagnostic تاعي ونشوف ال problème exactement وين راه. خوتو كما شاهدتوا رانا درنا لها Flytox، دوك رايحين نقلعو نحو ال carte mère، c'est obligatoire نحوها. Voilà، راكم تشاهدوا هنايا. نشوفوا وين راه الخلل ان شاء الله، نطفيوها بعدا. اخواني هنايا جبنا فرشه تاع الاسنان، رانا نيطوايو في la carte mère بال produit فاش قرولو رايح يدير هذاك حاشاكم داك الجلاخ نتاعه، لقيتو شو les composants.